اليوم سوف نتعلم بالأسطر البرمجية كيف نظهر نافذة لاختيار مجلد واستعراض ما داخل هذا المجلد من ملفات. نحن لدينا ملفات، وهذه الملفات نراها موجودة ضمن مجلد. هذا المجلد يحتوي على ملفات إكسل وصور وبرامج EXE. فإذا سوف نتعلم اليوم كيف تكون هذه البرامج. هذا الزر يعرض لدينا، نحن نختار قسم من أقسام الكمبيوتر موجود ونحدد هذا القسم من فوق. إذا دخلنا هذا القسم بيانات أقل، هذا القسم ونعطي أوكي، نلاحظ أنه أخذ نفس البيانات. إذا أحببنا التغيير لكي نلاحظ الفرق، حددنا المجلد CUS، نلاحظ أنه يحتوي على ملفات إكسل، وكل هذه الملفات تستعرض لها أرقام، ويستعرض الحجم، ويستعرض التاريخ، تاريخ الإنشاء طبعا، أو تاريخ آخر فتح. فإذا سوف نتعلم مع بعض اليوم ما هو السطر البرمجي الذي قام بهذه الأمور. في بداية الأمر يجب أن نسجل هذه الأسطر البرمجية لأنها ضرورية في ما نقوم به، لأنها هي التي تتخاطب مع الويندوز ومع الأقسام لاستعراض الملفات وحجمها وتاريخها. أما السطر البرمجي الموجود ضمن الزر هو موجود هنا. هذا هو الذي يعرض السطر البرمجي. لنتابع ونقول أنها متغيرات هنا، ثم هنا عبارة عن قيمة لتعطى لهذا المتغير، وهنا عبارة عن رسالة تتحسس إذا كانت الواجهة تم تفعيلها أو لا، وبذلك نعطي أيضا قيمة للمتغير والقيمة الأخرى للمتغير لكي يتم استعراضه. ليتم الشرح بشكل أبسط، أفضل أن نقوم بتحديد الزر واستخدامها سطر سطر. فإذا نلاحظ والقسم الآخر الذي هو سوف ينضم لإظهار النافذة. فإذا الآن أصبح الزر جاهز. إذا تم طلب الزر نلاحظ أنه في البداية يعطي للمتغير هذا النص الذي سوف يظهر معنا في قمة النافذة التي سوف تظهر. هنا يتم الولوج أو الرجوع والذهاب إلى البرمجة الأخرى التي تعرض النافذة، ويتم تغيير إعطاء القيم والتحسس إذا كانت النافذة مفعلة. وبهذه الحالة عند الإكس، عند هذه المرحلة يتم عرض المجلدات الخاصة والملفات الخاصة بالكمبيوتر، وهذا النص الذي تم تسجيله. نحن عندما نحدد مجلد معين ونقول له نعم، نلاحظ أن المجلد أخذ الإكس، أخذ رقم. هذا الرقم هو الذي عن طريق الباث، هذا الرمز سوف يشرح ويوضح ما هو المسار. لاحظ أن هذا المسار عندما أخذ الإكس والبيج بين معنا الآر والبيث ما هو اسم المجلد الذي تم تحديده. فإذا نحن الآن ضمن الإف. الإف تقول إذا كانت الآر نعم، والآن الآن سوف يتم استبعاد هذا الرمز الذي هو بعد 7 امتياز 777، وحصلنا على
الجيت دايركت المسار بصح بدون رموز. في نهاية الإف تم نهاية. نعود إلى البرمجة الأساسية ونقول أنه تم دايركت لا تساوي الفراغ. فإذا نلاحظ أنه هنا يعالج ما تم تسجيله وإضافة له نص آخر، إضافة له الخط المائل، وبذلك يتم الآن مسح في هذا الظل، يمسح محتويات الملف الذي نحن نعمل عليه، ويتم تسجيل هذه النصوص كعناوين للجدول الذي سوف يظهر لنا الآن. فإذا الآن هو سوف يأخذ محارف من الامتداد، أخذ المحارف وابتدأ الآن بمعرفة أول ملف موجود لكي يتم تسجيله. هذا الملف موجود ضمن هذا المجلد، يتم تسجيله. وفي السطر الثاني نلاحظ الآن هنا يتم تسجيله، وفي السطر الثاني تم تسجيل الحجم، وفي العمود الثاني خلية المجاورة، وفي العمود الثالث تم تسجيل التاريخ. الباقي هو عبارة عن تحسس. إذا كانت الإف لا تساوي الفراغ فإذا سوف يكمل ويأخذ الاحتمال الثاني والثالث والرابع إلى أن ننتهي من الملفات. فأنا أفضل أن نزيل الخطوات لكي يعمل لوحده. وبذلك حصلنا وانتهت البرمجة، حصلنا على الملفات التي يحتويها هذا المجلد. البرمجة جدا جميلة ومفيدة، وإننا نتخاطب مع مجلدات موجودة بالويندوز. أرجو أن تكون قد استفدتم من هذه المعلومات. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومات جميلة أيضا.